السلام عليكم. ان شاء الله النهارده هنتكلم على سيكشن الاوميتر. طبعا الاوميتر هو جهاز بنستخدمه في ان احنا نقيس المقاومات. اجهزه البي ام ام سي اي بقدر ان انا اخليها تقيس المقاومه من خلال الكرنت اللي ماشي فيها، زي ما هنشوف بعد شويه يعني. انواع اجهزه الاوميترز عندي 3 انواع رئيسيه، اللي هو السيريس اوميتر والشنت اوميتر والانكونفنشنال اوميتر. السيريس اوميتر والشنت اوميتر دول على بعض كده اقدر اسميهم كونفنشنال اوميترز. السيريس اوميتر بقى نفسه مكون من نوعين، نوع اسمه سيريس ادجستد ونوع اسمه شنت ادجستد، وتاني نوع زي ما قلنا اللي هو الشنت اوميتر. دول اول اتنين دول بسميهم كونفنشنال اوميترز. اما النوع التالت بقى والاخير من الاوميترز اللي هو اسمه الانكونفنشنال اوميترز. هنبدأ دلوقتي نتكلم على الكونفنشنال اوميترز، ونبدأ نشوف ازاي الأجهزة دي بتقيس المقاومات المجهولة. أول حاجة conventional meters زي ما قلنا في سيريس adjusted أو سيريس shunt adjusted أو shunt. نبدأ أول حاجة اللي هو السيريس adjusted. طبعا الجهاز ده بيبقى متكون من بطارية، ومقاومة البطارية اللي هي الار بي، والار 1 اللي هو الادجستمنت ريزيستنس، والجهاز نفسه اللي هو عبارة عن مقاومة ودي العلامة بتاعة الجهاز، واخر حاجة اللي هي المقاومة اللي انا عايز اقيسها المجهولة اللي هي اسمها الاكس. طيب ده ليه اسمه سيريس ديفايس او سيريس اوميتر؟ عشان الجهاز سيريس مع المقاومة المجهولة، وسيريس ادجستد كمان عشان المقاومة اللي هي الار 1 دي سيريس مع الجهاز. طيب احنا هدفنا ايه؟ هدفنا ان احنا نقيس المقاومة المجهولة اكس. فتعالى نشوف ازاي هنعملها. عشان نفهم ازاي نقدر نقيس المقاومة المجهولة بجيب 4 حاجات دايما للاوميتر. ايه هما؟ اول حاجة الار انبوت. الار انبوت دي هي الار ثيفنين ما بين طرفين الاكس. يعني ايه؟ يعني هشيل الاكس دي بره خالص واخد الطرفين اللي هو الطرف ده والطرف اللي فوق واجيب المقاومه اللي ما بينهم. ففي الحاله دي هتبقى الار ثيفنين ساعتها هي الار ام زائد الار 1 زائد الار بي. اما بالنسبه للبطاريه فدي هتبقى ايه؟ هتبقى شورت سيركت عشان طبعا بجيب الار ثيفنين. يبقى دي اول حاجه ان الار انبوت هي الار بي بلس الار 1 بلس الار ام. تاني خطوة بجيب الاي اكس اللي هو التيار الفعلي اللي ماشي في الجهاز. وبالمناسبة الاي اكس ده هو التيار الفعلي اللي ماشي في الجهاز نفسه، مش اللي ماشي في الاكس، مش اللي ماشي في المقاومة اكس، لا، الاي اكس هو التيار اللي ماشي في الجهاز. طيب التيار اللي ماشي في الجهاز في الدايرة دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن اي على المقاومات دي كلها، وبالتالي عبارة عن اي على الار انبوت لان التلاتة دول هما الار انبوت زائد الاكس. فعشان كده الاي اكس هيساوي اي على الار بي زائد الار 1 زائد الار ام زائد الاكس اللي هي اي على ار انبوت زائد الاكس. طيب تالت حاجة اللي هو الاي فول سكيل. الاي فول سكيل هو اقصى تيار يمشي في الجهاز. يعني ايه اقصى تيار يمشي في الجهاز؟ ده عشان نسهل على نفسنا ما بيحصلش غير لو الاكس دي كانت بزيرو او بانفينيتي. فانت هتجرب مرة هتحط الاكس بزيرو ومرة هتحط الاكس بانفينيتي، ونشوف ساعتها التيار اللي ماشي اقصى ما يمكن ولا لا. فلو حطينا الاكس بانفينيتي هتلاقي ان مفيش تيار اصلا يمشي في الدايره لان ده هيبقى اوبن سيركت. ففي الحاله دي اكيد مش دي حاله الفول سكيل. يبقى اكيد حاله الفول سكيل لما احط الاكس بكام؟ الاكس بزيرو. حط كده الاكس بزيرو هيبقى التيار اللي ماشي في الجهاز ساعتها اسمه الاي فول سكيل وبيساوي اي على ار بي زائد ار 1 زائد ار ام اللي هو اي على ار انبوت. فعشان كده الاي فول سكيل هيبقى اي على الار انبوت. طيب لو جينا بعد كده جبنا حاجه اسمها الفراكشنال ديفليكشن او الاف، دي رابع حاجه بجيبها. الفراكشنال ديفليكشن هي نسبه الاي اكس على الاي فول سكيل، يعني التيار اللي ماشي في الجهاز على اقصى تيار ممكن يمشي في الجهاز. النسبه دي هتساوي كام؟ هتساوي اقسم ده على ده اللي هو الاي اكس على الاي فول سكيل، هيطلع العلاقه بالمنظر ده. دي علاقه مباشره ما بين الاي اكس وما بين الاكس اللي انا عايز اقيسها، وهو ده الهدف بتاعي اصلا في القصه دي كلها، ان انا اجيب علاقه مباشره ما بين الاي اكس وما بين الاكس. طيب يعني ايه؟ يعني تعال نجرب كده نحط الاكس بزيرو. لو حطينا الاكس هنا بزيرو فساعتها الاي اكس على الاي فول سكيل هتساوي كام؟ 1. يبقى لما
الاكس تساوي 0 الاي اكس بتساوي الاي فول سكيل. ده كده اول نقطة اهي. طيب تاني نقطة مثلا لو حطينا الاكس بانفينيتي، الاكس دي بانفينيتي، اي حاجة على انفينيتي بكام؟ بزيرو، يبقى ده كله زيرو. فمعنى كده ان الاي اكس بكام؟ الاي اكس بزيرو. يبقى لما الاكس تساوي بانفينيتي اهي هنا، الاي فول سكيل هيساوي كام؟ هيساوي زيرو. طيب دول نقطتين مهمين. طيب في نقطة تالتة اللي هو لما التيار يبقى بالنص بالظبط، ده اسمه الهاف سكيل ديفليكشن، يعني التيار بقى بالنص بالظبط اهو هنا. الاي اكس على الاي فول سكيل يعني بهاف، ما هو لما التيار الاي اكس يبقى نص الاي فول سكيل يعني النسبة دي بهاف. معنى كده النسبة دي هتحصل امتى؟ لما الاكس تساوي الار انبوت. ودي حاجة مهمة جدا بنسميها الاكس ميد، اللي هي قيمة المقاومة اللي في نص السكيل بالظبط، بنسميها اكس ميد. دي بتساوي الار انبوت في الاجهزة الكونفنشنال عموما، اللي هي اجهزة السيريس واجهزة الشنط. يبقى ده كده الاكس ميد. طيب النقط اللي في النص بقى دي، هل السكيل بتاع الاكس ده لينير سكيل؟ الاجابة لا. ليه مش لينير سكيل؟ لان علاقة الاي اكس مع الاكس مش علاقة لينير، وبالتالي هتلاقي السكيل بتاعك بالمنظر ده، اللي هو الاكس بادئ هنا بزيرو وبيقعد يتغير لحد ما يوصل الى الانفينيتي. وطبعا زي ما احنا شايفين السكيل بيبقى نون لينير. تمام. طيب ده النوع الاولاني اللي هو السيريس ادجستد. في نوع تاني شبهه اللي هو السيريس شنط ادجستد، اللي هو نفس الدايره بالظبط هي بس جبنا الار 1 بدل ما كانت سيريس مع الجهاز بقت شنط مع الجهاز، فعشان كده بسمي النوع ده سيريس شنط ادجستد. يعني لو انا كنت شلت الار 1 الجهاز كده كده هيبقى سيريس، لكن انا حطيت ار 1 فعشان كده اسمه سيريس بس شنط ادجستد. طيب بجيب برضو الاربع حاجات اللي احنا اتفقنا عليهم عشان افهم الجهاز ده السكيل بتاعه عامل ازاي. اول حاجه بجيب الار انبوت. فالار انبوت هجيبها ازاي؟ هفك الاكس خالص، وبالتالي اجيب الار 7 ما بين النقطتين، فهيبقوا الار بي زائد الار ام باراليل مع الار 1. ده الار انبوت. تاني حاجه الاي اكس. الاي اكس اللي هي تبقى التيار اللي ماشي جوه الجهاز هنا. فالتيار ده يبقى عباره عن ايه؟ التوتال كارنت، بعد كده اعمل له كارنت ديفايدر. اجيب التوتال كارنت كله هيبقى اي على الار بي زائد ار ام باراليل مع الار 1 زائد اكس. ده كده الكارنت. تعالى كده نشوف هنبقى اكتبه ازاي. الاي اكس هيساوي الاي على الار انبوت زائد اكس، ده كله التوتال كارنت. لسه بقى هجزأه، هعمله ديفايدر، يبقى هضربه في الار 1 على ار 1 زائد الار ام. ليه ضربته في الجزء ده؟ عشان انا عايز الاي اكس اللي هو التيار اللي جوه الجهاز. الاي فول سكيل برضو هتسأل نفسك نفس السؤال. الاي فول سكيل اجيبه لما احط الاكس بصفر ولا انفينيتي؟ لو حطيت الاكس بانفينيتي مفيش تيار هيمشي في الجهاز، وبالتالي مش دي الكيس بتاعت الفول سكيل. يبقى احط الاكس بكام؟ احط الاكس بزيرو. طيب لو حطينا الاكس بزيرو فالتيار اللي هو اللي ماشي في الجهاز هيبقى اسمه الاي فول سكيل. وهنحسبه ازاي؟ هيبقى اي على ار بي زائد ار ام باراليل مع ار 1. ده كده التوتال كارنت اهو، اللي هو اي على الار انبوت، يعني ده كده التوتال كارنت. لسه هضربه بقى في الار 1 على ار 1 زائد ار ام عشان اعمل له الكارنت ديفايدر. رابع خطوه ان انا بجيب الاف اللي هي قانونها اي اكس على الاي فول سكيل، اللي هي تبقى 1/1 زائد اكس على ار انبوت. وبالتالي السكيل هيبقى نفس نظام السكيل اللي فات بالظبط، وبرده الاكس ميد هتبقى هي الار انبوت. يبقى ده كده النوع التاني اللي هو السيريس شنط ادجستد. طيب. تالت نوع اللي هو الشنط اوميتر. الشنط اوميتر ده بجيب الجهاز نفسه بيبقى باراليل مع المقاومة اللي هي المقاومة المجهولة اكس، وفي نفس الوقت باراليل مع البطارية بتاعته والار بي والار 1. يبقى ده كده دايرة الشنط اوميتر. هنعمل الحاجات برضو اللي احنا اتفقنا عليها، الاربع بارامترز. هجيب اول حاجة الار انبوت ان انا هفك الاكس دي خالص، وهجيب المقاومة الثيفنين ما بين النقطة دي اللي فوق والنقطة دي اللي تحت. فالار ثيفنين هتبقى عبارة عن الار ام باراليل مع الار 1 زائد الار بي. يبقى الار ام اهي دي باراليل مع الار 1 زائد ار بي. فده كده الار انبوت. ده اول خطوه. تاني خطوه هجيب الاي اكس. الاي اكس اللي هو التيار اللي ماشي في الجهاز، ده هيبقى عباره عن ايه؟
هيبقى عباره عن التيار الكلي بس هجزأه. يعني هيبقى التيار الكلي نجيبه الاول اللي هو الاي على المقاومه الكليه، اللي هو الاي على الار بي زائد ار 1 زائد الاتنين دول باراليل مع بعض. ده كده التيار الكلي اهو، هو ده كده التيار الكلي. لسه هجزأه، يبقى اضربه في اكس على ار ام زائد اكس، يبقى ده كده بالكرنت ديفايدر ضربته في اكس على اكس زائد ار ام. بالنسبه للاي فول سكيل بقى، الاي فول سكيل هسأل نفسي نفس السؤال برضو، هحط الاكس بكام؟ زيرو ولا انفينيتي؟ فلو حطيت الاكس بزيرو ده هيبقى سلكة شورت سيركت، فكده هبقى عملت شورت سيركت على الجهاز، فاكيد مش دي الحالة. يبقى احط الاكس بكام المفروض؟ احط الاكس بانفينيتي بالظبط كده. الاكس بانفينيتي هيبقى التيار اللي ماشي ساعتها هيبقى بيساوي اي على ار بي زائد ار 1 زائد ار ام. يبقى ساعتها الاي فول سكيل هيبقى اي على ار بي زائد ار 1 زائد ار ام. رابع حاجة ان انا اجيب الاف بقى، فالاف هتساوي اي اكس على الاي فول سكيل اللي هي 1/1 زائد ار انبوت على اكس، وده انت تقدر تثبته، ممكن تقدر تعمل البروف ده ببساطة، يعني مش هيبقى حاجة صعبة. ده كده بالنسبة للاف او الفراكشنال ديفليكشن. فلو جينا نعمل السكيل بقى، نتخيل شكل السكيل، تعال نجرب كده. نحط مرة الاكس بزيرو، لو حطيت الاكس بزيرو هتبقى ار انبوت على زيرو بانفينيتي، اي حاجة على انفينيتي بزيرو، يبقى الاي اكس بزيرو. يبقى لما الاكس تساوي صفر الاي اكس هي كمان بتساوي كام؟ صفر. طيب تعال نشوف لو حطينا الاكس بما لا نهايه. لو حطينا الاكس بانفينيتي، اي حاجه على انفينيتي بزيرو، 1/1 يعني 1، في الاخر الاي اكس هتساوي كام؟ الاي فول سكيل. يبقى لما الاكس تساوي انفينيتي الاي اكس بتساوي الاي فول سكيل. طيب النقطه الثالثه اللي هو الميد سكيل، لو حطينا الاي اكس ايكوال نص اي فول سكيل، الاي اكس بنص اي فول سكيل يعني الاف بنص. يعني الكلام ده يحصل امتى؟ يحصل لو الاكس ميد برضو بتساوي الار انبوت، يبقى الاكس ميد برضو في الجهاز ده بتساوي الار انبوت. يبقى انا كده استنتجت السكيل بتاع التلاتة اوميترز اللي هم الكونفنشنال. وهنا نتكلم على شويه نوتس بقى قبل ما نبدا في المسائل. يعني اول حاجه اللي هو الفور كونفنشنال اوميترز اللي هو السيريس او الشنط، الاكس ميد ايكوال ار انبوت، دي معلومه سليمه. ولما يقول لي ان الاكس ميد جيفن معناها ان الاف بنص، ومعناها ان الاي اكس ايكوال نص الاي فول سكيل. ده في حاله ان المساله كانت كونفنشنال اوميتر اللي هو نوع من الثلاثه اللي انا شرحتهم من شويه. الانكونفنشنال اوميترز بقى اللي هو ما كانش، اللي هم مش هيبقوا زي اللي احنا قلناهم فوق خالص، هيبقوا اجهزه مختلفه. في الحاله دي الاكس ميد لا تساوي الار انبوت، لان انا ما اعرفش اصلا قانون الفراكشنال ديفليكشن. و لو جه قال لي الاكس ميد بكذا معناها ان الاف بنص والاي اكس هو نص الاي فول سكيل. تمام، المعلومه دي سليمه، لكن معلومه ان الاكس ميد لا تساوي الار انبوت دي مش سليمه. طيب حاجه تانية، في حاجه برضو نبقى عارفينها، اللي هو لو مساله كان طالب القرايه بتاعه الجهاز، فالقرايه بتاعه الجهاز يبقى انا محتاج اجيب الاكس. بنجيب الاكس من خلال 4 خطوات نبقى عارفينهم. اول لما يقول لك هات القرايه بتاعه الجهاز، يعني ده يبقى ريكوايرد تعمل الخطوات دي. اول حاجه هجيب الاف از فانكشن اوف اكس، ده طبعا المفروض ان انا عملته في الكونفنشنال اوميتر، وبالتالي حافظه انا في الكونفنشنال اوميتر. لكن الانكونفنشنال اوميتر لازم هعمل الاثبات ده من البدايه بقى. تمام. طيب تاني حاجه هروح اجيب الاي اكس اللي ماشي في الدايره فعليا. تالت حاجه اجيب الاي فول سكيل. رابع حاجه هجيب الاكس. ازاي؟ ما انا هكتب ان الاف ايكوال اي اكس على الاي فول سكيل ايكوال الداله بتاعت الاف از فانكشن اوف اكس. ففي الحاله دي هيبقى عندي كل حاجه ما عدا الاكس اعرف احسبها. عشان نطبق الكلام ده على مساله ونقدر نتعامل معاها، تعال نشوف المساله في الشيت، نقراها الاول. نشوف المساله في الشيت. اول المساله عندنا اللي هي مساله رقم 8. هنا بيقول لي ان انا عندي شنط اوميتر is connected accidentally into a live circuit as shown. عايزين نحسب القرايه بتاعه الاوميتر، وبعد كده هكرر الكلام ده في حاله ان انا قلبت التيرمينالز A و B. بعد كده الباتري E which causes half scale deflection. هنفترض ان الباتري E هي دي كده الباتري E اللي هو يقصدها. طيب اولا هو قال لي ان هو شنط اوميتر، ده اول حاجه.
تاني حاجة الدايرة اللي قدامنا دي فين الجهاز وفين السيركت او فين المقاومة اللي انا عايز اقيسها. مبدئيا ده الجهاز اهو، عرفت منين ان ده الجهاز؟ العلامة بتاعت الجهاز اهو، ودي البطارية بتاعت الاوميتر، ودي مقاومة الاوميتر، فادي الجهاز اهو. يبقى ده كده ناحية الجهاز. الناحية التانية هي المفروض تبقى ناحية المقاومة. طيب هل لو انا جبت مقاومة باسيف سيركت، يعني لو جبت باسيف سيركت الجهاز ده هيقرا الاكس اللي هو شايفها؟ اه فعلا. لو دي كانت باسيف سيركت، يعني ايه باسيف سيركت؟ يعني ما فيهاش بطاريه، فساعتها الجهاز فعلا هيقرا الار ايكويفالنت اللي هي واحد بارلل مع اتنين. طيب لو كنت موصل هنا واحد بس، يعني حاطط هنا المقاومه بتاعتي واحد بس، الجهاز كان هيقرا كام؟ كان هيقرا 1. طيب لما احط بقى بطاريه، هل تتوقع ان الجهاز هيقرا صح؟ لا. ليه مش هيقرا صح؟ لانه الجهاز بيقرا من خلال التيار اللي ماشي جواه الاي اكس، وبعد كده بيحوله الى اكس. وبالتالي لو انا حاطط بطاريه بالمنظر ده، فبالتالي التيار اللي هيمشي في الجهاز هيبقى ليه قيمه معينه. لو عكست البطاريه، هيبقى التيار اللي هيمشي في الجهاز هيبقى ليه قيمه تانية. طب لو غيرت قيمه البطاريه، هيبقى التيار اللي ماشي في الجهاز ليه قيمه تالتة. فبالتالي اجهزه الاوميتر عشان تقرا بشكل سليم لازم نوصل السيركت اللي على اطرافها تكون باسيف سيركت مش اكتف سيركت. بس بما ان المساله دي اكتف سيركت، فانا عايز اعرف الجهاز هيقرا ايه. فتعال نشوف الجهاز هيقرا ايه. اول مطلوب بيقول لك هات لي قرايه الجهاز. فاحنا قلنا المسائل اللي بيبقى فيه المطلوب فيها القرايه بمشي باربع خطوات. تعال نشوف بقى الاربع خطوات قلنا عليهم ايه. اول حاجه هروح اجيب الفراكشنال ديفليكشن كداله في الاكس، كفانكشن في الاكس. هل انا عارف الفراكشنال ديفليكشن كفانكشن في الاكس ولا لا؟ انا عارف عشان دي شنط. بعد كده المفروض اروح اجيب الاي اكس اللي ماشي في الجهاز، واجيب الاي فول سكيل اللي ماشي في الجهاز. فتعال نشوف الحل هنمشي فيه ازاي. اول حاجه هكتبها اللي هي قانون الفراكشنال ديفليكشن. ادي قانون الفراكشنال ديفليكشن، الاف ايكوال واحد على واحد زائد ار انبوت على اكس. جبت منين القانون ده؟ عشان ده شنط اوميتر. ده اول خطوه. تاني خطوه هروح اجيب الاي اكس اللي ماشي في الجهاز فعليا، وده بجيبه من خلال الاكتوال سيركت نفسها. فتعالوا نجيب الاي اكس اللي ماشي في الجهاز من خلال الاكتوال سيركت. ادي السيركت اللي قدامي اهي. تمام. طيب اسهل طريقه عشان اجيب التيار اللي ماشي في الجهاز اللي هو الاي اكس ده، هعمل نودال اناليسيز. نودال اناليسيز يعني هاخد النود اللي تحت دي جراوند، اللي تحت خالص دي جراوند، بعد كده هاخد النود اللي فوق دي اللي هي الفي اي. تمام. تعال نشوف ازاي هجيب الاي اكس بالنودال اناليسيز بقى. هيبقى في اي ناقص واحد على اتنين، زائد في اي ناقص زيرو على واحد، زائد في اي ناقص زيرو على واحد، زائد في اي ناقص 10 على 5. دي نودال اناليسيز. هساوي الكلام ده بزيرو طبعا. ده كده النودال اناليسيز، ان انا بفترض ان التيار خارج من النود. فمن هنا اقدر احل المعادله واجيب الفي اي تطلع ب 0.926. جبت الفي اي، اجيب الاي اكس ازاي؟ الاي اكس ده هو عباره عن في اي ناقص زيرو على واحد. فعشان كده اقدر اقول ان الاي اكس هو في اي ناقص زيرو على واحد، اللي هو هيطلع بالمنظر ده. ده كده الخطوه رقم 2، ان انا جبت الاي اكس. الخطوه رقم 3 اجيب الاي فول سكيل. ازاي بجيب الاي فول سكيل؟ تعال نشوف ازاي بجيب الاي فول سكيل. اولا الاي فول سكيل باجي احط بقى الطرفين بتوع الجهاز. ده هنا المفروض كان يبقى فيه اكس، صح كده؟ ده المفروض يبقى فيه اكس. بنحط الاكس بكام؟ تعال نجرب. لو حطينا الاكس بزيرو كده، يبقى انا عملت ايه؟ عملت شورت سيركت، فده ما ينفعش. يبقى احط الاكس بانفينيتي. فعشان كده هروح حاطط هنا الاكس بانفينيتي واحسب التيار اللي ماشي في الجهاز. هو ده الاي فول سكيل. فيطلع الاي فول سكيل عباره عن 10 على 6. وبالمره برضو نحسب الار انبوت عشان هنحتاجها. الار انبوت للجهاز هتبقى 5 بارلل مع 1 اللي هي الار ثيفنين يعني. ده كده بالنسبه لي الاي فول سكيل والار انبوت. كده انا خلصت اول 3 خطوات. اخر خطوه ان انا اروح اجيب الاكس بقى. هروح اجيب الاكس. ازاي بجيب الاكس؟ هكتب معادله الفراكشنال ديفليكشن اللي هو الاي اكس على الاي فول سكيل ايكوال واحد على واحد زائد ار انبوت على اكس. دي معادله الفراكشنال ديفليكشن. انا عارف الاي فول سكيل حسبتها، وعارف الاي اكس حسبتها،
وعارف الار انبوت حسبتها، يبقى المجهول الوحيد هو مين؟ هو الاكس. يبقى اذا الكيس الاولانيه قرايه الجهاز هتكون 1.04. ده كده قرايه الجهاز. طيب يعني الجهاز حاليا شايف ان المقاومه اللي هو متوصل بيها بالمنظر ده. طيب المطلوب التاني بيقولك هيحصل ايه بقى لو انا قلبت التيرمينالز A و B. فكل اللي هيحصل تعال نشوف. لما نقلب التيرمينالز A و B، يعني كاني قلبت الايه؟ كاني قلبت البطاريه دي 1 فولت، بدل ما كان البوزيتيف فوق لا هيبقى البوزيتيف تحت. قلبت التيرمينالز بتاعه الناحيه دي كلها يعني. تعال نشوف ايه اللي هيحصل ساعتها. اللي هيحصل انا عايز اكرر نفس الموضوع تاني، ان انا اقيس الاكس بكام. فهعمل نفس الخطوات اللي احنا اتفقنا عليها. نبدا بقى بالخطوات. اول حاجه اكتب قانون الفراكشنال ديفليكشن، ده معروف لان احنا عندنا ده شنط اوميتر. تاني حاجه بجيب الاي اكس من الاكتوال سيركت، بعمل نودال اناليسيس عشان اجيب الاي اكس من الاكتوال سيركت. النودال اناليسيس هيبقى كالتالي: في اي ناقص 10 على 5 زائد في اي ناقص 0 على 1 زائد في اي ناقص 0 على 1 زائد في اي ناقص 1 على 2. الكلام ده كله ايكوال 0. ده كده النودال اناليسيس اللي انا عملته. هيطلع في الاخر ال VA equal كذا اللي هي 0.556. بعد كده اجيب الاي اكس اللي هو هيبقى VA ناقص 0 على 1. هيطلع معانا الاي اكس بالمنظر ده. اخر خطوه طبعا الاي فول سكيل والار انبوت مش هيتغيروا، لان دول ليهم علاقه بالجهاز نفسه، ما لهمش دعوه بالسيركت الخارجيه اللي انت بتوصل بيها الجهاز. لا دول ليهم علاقه بالجهاز ده، الجهاز نفسه. فالاي اكس فالاي فول سكيل والار انبوت هيفضلوا هم، لكن اللي بيختلف زي ما احنا شفنا هو مين؟ هو الاي اكس. خلاص هكتب قانون الفراكشنال ديفليكشن تاني واعوض بالقيم. الاي اكس اهي، والاي فول سكيل اهي، والار انبوت اهي اللي هي زي ما اتفقنا الار انبوت والاي فول سكيل ثابتين. فمن هنا المجهول الوحيد اللي هو مين؟ الاكس. طبعا هنلاحظ ان الاكس هنا 0.4، الناحيه التانية كان الاكس ب1، وبالتالي الجهاز قرا غلط او قرا بشكل مختلف. ليه بقى قرا بشكل مختلف؟ لان البطاريه اتعكست، البطاريه دي اتعكست، وبالتالي القرايه كده ما بتبقاش سليمه، لانه الاوميترز لا تصلح الا للباسيف سيركت زي ما قلنا. تمام. ده كده المطلوب رقم 2. المطلوب رقم 3، عايزين نجيب القيمه بتاعه البطاريه دي بحيث يحصل هاف سكيل ديفليكشن. يعني ايه هاف سكيل ديفليكشن؟ يعني الاف بنص، او ان الاي اكس يعني ايكوال هاف الاي فول سكيل. خلاص ادي الاي اكس اهو، مش احنا عارفين الاي فول سكيل؟ يبقى الاي اكس حاليا هو نص الاي فول سكيل اللي هو هيطلع 0.833. يعني انا عارف القيمه دي. تمام. اعمل ايه عشان اجيب البطاريه؟ برضو هستخدم النودال اناليسيس. هيبقى ال VA ناقص E على 2 زائد VA ناقص 0 على 1 زائد ال VA ناقص 0 على 1 زائد ال VA ناقص 10 على 5 equal 0. وانا اوريدي عارف ال VA. ال VA بكام؟ ما هو ال VA اللي هي جهد النقطة دي هيبقى ال I في ال R اللي هو ال IX في الواحد. تمام. فخلاص كده انا عارف ال VA بكام. اروح اعوض في معادلة النودال اناليسيز. عندي ال VA معلومة، المجهول الوحيد هو ال E اقدر احسبه. هيطلع ال E 0.5 فولت. يبقى دي كده اول مسألة عندنا في الاوميتر، اللي هو مسألة بتناقش فيها ازاي اقدر اجيب القراية بتاعة جهاز الاوميتر. ده كده اول مسألة. تعال نشوف تاني مسألة نقراها الاول. هنا مديلي البي ام ام سي اي، مديلي ال 100 ملي فولت 2 ملي امبير، يعني مديلي قيمة الفولتج بتاعه وقيمة الكرنت. طبعا دي اللي هي بتاعة الجهاز نفسه اللي هو ال VM وال IM. ومديلك ال R1 وال R2 وال RB. ادي ال R1 وال R2 وال RB. اول حاجة عايزين نجيب المعادلة بتاعة الفراكشنال ديفليكشن ال F، لان طبعا ده مش conventional اوميتر. يبقى اول حاجة نجيب الفراكشنال ديفليكشن القانون بتاعه. تاني حاجة نجيب الباتري فولتج اللي هو ال E، وهنخلي المطلوب التالت لما نرجع. طيب. ادي المسألة اهي، دي رسمة المسألة. عايزين
الفول سكيل، عايزين نجيب القانون بتاع الفراكشنال ديفليكشن الاف يعني. فهجيب الاي اكس وهجيب الاي فول سكيل. فتعال نجيب الاي اف الاي اكس والاي فول سكيل. اولا السات دي دول عباره عن سويتشز، مقاومات يعني، والسويتش ده بيقف على الحته دي او الحته دي. يبقى السويتشات دي او المقاومات دي يعني، السويتش هو اللي بيختار ابقى شغال على الاس دي ولا على الاس دي. تمام. فبالتالي احنا دلوقتي عايزين نجيب الاي اكس الاول نحسبها. فالاي اكس هفترض ان انا السويتش بتاعي موجود على اي مقاومه من الاثنين اسمها اس مثلا. حلو. ففي الحاله دي الاي اكس اللي هو التيار اللي ماشي في الجهاز، تعال نجيبه بقى، هيبقى الاي على المقاومه كلها بتاعت الدايره. كده انا جبت الاي توتال او الاي بي. تمام. ازاي؟ اي على المقاومه اللي هنا دي هتبقى اسمها اس باراليل مع الاكس زائد الار واحد زائد الار اتنين باراليل مع الار ام. ادي ده كده كله اهو. هنا ده الاي اكس ايكوال الاي بي، ده كله الاي بي. تمام. لسه بقى هجزأه، اعمل له ديفايدر عشان اجيب التيار اللي ماشي جوه الجهاز. فهتضرب في R2 على R2 زائد RM. يبقى ده كده الاي اكس اهو. جبنا الاي بي وضربناه في R2 على RM زائد R2. تاني حاجه بجيب الاي فول سكيل. الاي فول سكيل قانونه ايه؟ هسأل نفسي احط الاكس بزيرو ولا احط الاكس بانفينيتي؟ تعال نجرب. لو حطيت الاكس بانفينيتي يبقى دي اوبن سيركت، وبالتالي التيار هيمر في اس، هيبقى في هنا مقاومه اسمها اس. طيب لو حطيت الاكس بزيرو فدي هتبقى شورت سيركت، وبالتالي هعمل شورت سيركت على ايه؟ على الاس. يبقى التيار هيبقى اكبر في انهي حاله؟ في الحاله اللي فيها الاكس بزيرو. ليه؟ لان ساعتها مفيش مقاومه هتقابلني هنا، وبالتالي هحط الاكس بزيرو، هحط الاكس دي بزيرو. تعال نجرب. تعال نجرب بقى. هيبقى الاي فول سكيل هتبقى عباره عن ايه؟ هنجيب التيار الكلي اللي هو هيبقى اي على، طبعا هنا مفيش مقاومه بقى خلاص في الوضع ده، اي على ار واحد زائد ار بي زائد الاتنين دول باراليل مع بعض. ده كده التيار الكلي. لسه هجزأه يعني هضرب في R2 على RM زائد R2. ده كده الاي فول سكيل. يبقى انا كده جبت الاي اكس اللي هو الحاله العامه، والاي فول سكيل اللي هو الحاله الخاصه لما حطيت الاكس بزيرو. جبنا الاثنين دول كاكسبريشن، هقسمهم على بعض اجيب الاكسبريشن بتاع الفراكشنال ديفليكشن. ادي المطلوب الاولاني اللي هو الاكسبريشن بتاع الفراكشنال ديفليكشن. تاني مطلوب كان عايز ان انا اجيب الاي، البطاريه اي دي. فطبعا انا ما عنديش المعلومه اللي اقدر استخدمها، ان انا عندي الاي فول سكيل جيفن. تمام. وعندي كل المقاومات دي جيفن، فالمجهول الوحيد هيبقى مين؟ هيبقى الاي. فكل اللي انا هعمله في المطلوب التاني ان انا هروح لمعادله الاي فول سكيل اهي، اللي انا كنت مستنتجها في الاول اهي. دي معادله الاي فول سكيل، وعارف كل المقاومات دي جيفن. المجهول الوحيد هو الاي، لكن الاي فول سكيل جيفن هو مديهولي اصلا في اول المساله، وبالتالي هعرف اجيب المطلوب اي. ده كده بالنسبه لي اول مطلوبين. تعال نشوف بقى المطلوب رقم 3. هنا بقى قال لي ايه؟ قال لي find the shunt resistance S1 و S2 required to give half scale deflection at x1 equal 10x node and x2 equal 100x node, where the x node is the measured resistance at half scale deflection with no shunts. بصوا، هو هنا عايزك تعمل 2 سيناريوز. تجيب الاس واحد دي في حاله ان انت حاطط الاكس بقيمه معينه اسمها 10 اكس نود. السيناريو التاني تجيب الاس 2 دي في حاله ان انت حاطط الاكس ب 100 اكس نود. وفي الحالتين دول لو انا عملت التو سيناريوز دول، المفروض ان بيحصل هاف سكيل ديفليكشن، يعني التيار اللي ماشي فيه الجهاز بيبقى نص الاي فول سكيل. طيب مبدئيا
انا اصلا ما اعرفش ايه قيمه الاكس نود دي، يعني اساسا الاكس نود دي انا ما اعرفش ايه قيمتها بكام. فهو قايل لي بقى الاكس نود is the measured resistance at half scale deflection with no chance. يعني هو قال لي السيناريو اللي بحسب بيه الاكس نود. يبقى انا هنا في المساله دي عندي 3 سيناريوز. سيناريو هحسب منه الاكس نود، سيناريو تاني اجيب منه الاس 1 اللي هو طالبه، سيناريو تالت اجيب الاس 2 اللي هو طالبه. فتعال نبدا باول سيناريو، ان احنا نحسب الاكس نود. السيناريو ده ما فيهوش شانس، يبقى اذا ده كده الشانس دول مش موجودين. يعني هعمل ايه في السيناريو رقم 1؟ هشيل الشانس دول خالص، همسحهم مش موجودين. هحط الاكس هتبقى اسمها ايه؟ اكس نود. وفي الحاله دي بيقول give half scale deflection، يبقى في الحاله دي التيار اللي ماشي نص الاي فول سكيل. فتعال نشوف الحل بتاع الجزئيه دي. ادي الدايره اللي انا بتكلم عنها اهي، حطيت هنا اكس نود، مفيش شانس، التيار اللي ماشي هو نص الاي فول سكيل. في الحاله دي انا عايز اجيب الاكس نود، انا هدفي ان انا اجيب الاكس نود. فانا اقدر اقول ان التيار في الحاله دي اللي هو نص الاي فول سكيل ايكوال كام؟ اقدر اجيبه من السيركتس بقى، اللي هو هيبقى عباره عن اي على المقاومه كلها. كده انا جبت التيار الكلي اهو، ده كده التيار الكلي مضروب فيه الار 2 على ار ام زائد ار 2. كده انا جبت التيار اللي ماشي في الجهاز اللي هو كام حاليا؟ نص الاي فول سكيل. خلاص عندي الاي فول سكيل بكام، وعندي كل المقاومات بكام، وعندي البطاريه جايبها في المطلوب اللي فات. يبقى المجهول الوحيد هو مين؟ هو الاكس نود. يبقى ده كده اول مطلوب اللي هو الاكس نود. طيب جبنا الاكس نود. الفكره بقى ايه؟ ان هو اروح للسيناريو التاني والتالت. السيناريو التاني ان انا الاس 1 موجوده والاكس 1 موجوده. الاكس 1 هو قال لي ان الاكس 1 دي ب 10 اكس نود، يعني هو جيفن ان الاكس 1 ب 10 اكس نود. معناها ايه الكلام ده؟ معناها انه لما انا بحط الاس 1 باراليل مع الاكس 1 دي، هي نفس ما احط الاكس نود. عرفت منين بقى؟ يعني عرفت منين القصه دي؟ لان هو في الحالتين التيار اللي هيمشي هيبقى كام؟ نص الاي فول سكيل. يعني الكرنت اللي ماشي هيبقى هاف سكيل ديفليكشن، يعني نص الاي فول سكيل. فاكيد المقاومه دي في النهايه لازم تساوي المقاومه دي. تمام؟ طيب لما ما كانش فيه شانس هنا، كانت المقاومه دي اسمها ايه؟ اكس نود. طيب كيس بقى بتاعت الاس 1، هو الفكره دلوقتي لو في اس 1 الاكس اللي موجوده هيبقى اسمها 10 اكس نود دي. فلازم في النهايه دي الاثنين دول باراليل مع بعض يساووا مين؟ يساووا الاكس نود. لازم تطلع في الاخر بالمنظر ده. فخلاص يبقى انا هقول انه 1 على اكس نود ايكوال 1 على اس 1 زائد 1 على اكس 1 اللي هو الحاصل بتاع الباراليل يعني. فمن هنا تعرف تجيب الاس 1 بكام. ده كده السيناريو التاني. طب السيناريو التالت هنحط هنا اس 2، بس هنا هنحط كام؟ اكس 2. فالسيناريو التاني هنحط اس 2 واكس 2. الاكس 2 اللي هي 100 اكس نود، هو قايل لي كده. خلاص يبقى انا برضو هاجي هنا برضو اقول انه حاصل الباراليل بتاع الاس 2 مع الاكس 2 ايكوال الاكس نود. فده اللي انا هعمله برضو. اقدر من هنا احسب الاس 2. يعني من الاخر الفكره كلها انه انا عندي لو رجعنا للدايره نفسها، السيركت دي التيار اللي هنا بحطه بكام؟ بحطه بنص اي فول سكيل اللي هو الهاف سكيل ديفليكشن. طيب وبعدين عندي 3 سيناريوز، تعال نعملهم واحده واحده عشان نجمع الموضوع. يعني اول سيناريو مفيش شانس خالص، والاكس اسمها ايه ساعتها؟ اكس نود. ده سيناريو. السيناريو التاني هيبقى اس 1 والاكس ساعتها هيبقى اسمها اكس 1 اللي هي 10 اكس نود. ده كده السيناريو رقم 2. السيناريو رقم 3 ان هيبقى فيه اس 2 دي اس 2 والاكس ساعتها هيبقى 100 اكس نود. الثلاثه سيناريوز دول في النهايه ايكويفالنت لبعض. 3 سيناريوز ايكويفالنت لبعض. تمام؟ فبالتالي اول سيناريو بتاع الاكس نود هقدر احسب الاكس نود بكام. تاني سيناريو هقدر احسب الاس 1 بكام. تالت سيناريو هقدر احسب الاس 2 بكام. يبقى ده كده بالنسبه لي المساله رقم 9. نروح للمسألة رقم 10. المسألة رقم 10 هنا قال لي ان unconventional ohmmeter. الباتري ليها فولتج 1.5 والمليمتر has full scale deflection current of 1 ملي امبير، يعني ده الاي فول سكيل.
والار ام جيفن، والميد سكيل ريدنج اللي هي الاكس ميد ب 2000. مطلوب ان احنا نحسب القيمه بتاعه الار 1 والار 2 والار اكس اللي هي المقاومه دي في حاله ان الاف 0.8 fractional deflection 0.8 والمينيموم فاليو اوف الفراكشنال ديفليكشن. تعال نبدا بقى نشوف هل المساله دي هنحلها ازاي. ادي الجيفنز الاي والار ام والاي فول سكيل والاكس ميد، والمطلوب الاول نحسب ار 1 وار 2. مبدئيا هل هنا من حقي ان انا اقول ان الاكس ميد ايكوال ار انبوت؟ لا. ليه لا بقى؟ لانه الجهاز ده unconventional اوميتر، يعني انا ما اعرفش القانون بتاع الفراكشنال ديفليكشن بتاعه، وبالتالي مش من حقي اقول ان الاكس ميد ايكوال الار انبوت. امال احل المساله ازاي؟ تعال نشوف المساله هتتحل ازاي. مبدئيا معلومه الاكس ميد دي معناها انه لما بحط الاكس ب 2000 التيار اللي ماشي في جوه الجهاز ده هيبقى نص الاي فول سكيل. دي معلومه. لما احط الاكس ب 2000 يبقى التيار اللي ماشي نص الاي فول سكيل. دي معلومه الاكس ميد. طب ايه معلومه الاي فول سكيل؟ دي معلومه تانية. يبقى اكيد من خلال المعلومتين دول هقدر احسب المقاومتين اللي انا مش عارفهم. فتعال نشوف ازاي بقى. هنمشي الاول نرسم سيركت اللي هي دايره الفول سكيل. طيب تعال نشوف دايره الفول سكيل في الحاله دي. دايره الفول سكيل يبقى انا هحط الاكس يا اما بزيرو يا اما بانفينيتي. فتعال نجرب. لو حطيناها بانفينيتي ففي تيار هيمشي في الار 2 هنا. طب لو حطيناها بزيرو التيار وهو معدي هيعمل شورت سيركت على الار 2. يبقى انهي تيار اعلى؟ اكيد لما احط الاكس بزيرو. يبقى هحط الاكس بزيرو، ساعتها دي هتبقى حاله الاي فول سكيل. يبقى احط لي الاكس بزيرو كده اهي هنا، وساعتها التيار اللي ماشي اسمه الاي فول سكيل ومعادلته هتبقى اي على ار ام زائد ار 1. عندي الاي فول سكيل وعندي الاي وعندي الار ام، اعرف اجيب الار 1 اللي هو المجهول الاولاني. ده كده اول مطلوب. المجهول التاني اللي هو الار 2 اكيد هجيبه من المعلومه بتاعه الاكس ميد دي. طيب ايه بقى معلومه الاكس ميد او السيركت بتاعه الاكس ميد؟ السيركت بتاعه الاكس ميد ان انا هاجي احط الاكس هنا ب 2000 والتيار اللي هيمشي ساعتها هيبقى كام؟ نص الاي فول سكيل. فتعالى كده نرسم السيركت دي. الاكس هنا ب 2000 اهي، والتيار اللي هيمشي هيبقى بكام؟ نص الاي فول سكيل اللي هو نص ملي امبير يعني. تعالى بقى ساعتها نكتب معادله الاي اكس عشان نعرف نجيب المقاومه المجهوله يعني. فانا عندي دلوقتي ده التيار انا عارفه وعايز المقاومه دي بكام. فهنعمل ايه؟ التيار اللي هو الاي اكس ده ايكوال كام؟ 1.5 على المقاومه كلها. يبقى التيار اللي هو الاي اكس ايكوال اي اللي هي 1.5 على المقاومه التوتال. فمن هنا هيبقى في عندي مجهول وحيد اللي هو الار 2. اقدر احسب الار 2 بكام. يبقى انا كده عملت اول مطلوب، حسبت ار 1 وار 2 من خلال المعلومتين بتاعه الفول سكيل والاكس ميد. فعملنا دايرتين، دايره للفول سكيل ودايره للاكس ميد، ومن الدايرتين دول قدرت اجيب المقاومتين اللي انا مش عارفهم. تاني مطلوب عايزين نحسب الاكس لما الاف تبقى 0.8. طب يعني ايه بقى الكلام ده؟ يعني انا عندي اكس مجهوله بس الاف معلومه، الاف 0.8. الاف 0.8 معناها ان التيار اللي ماشي اللي هو الاي اكس هو 0.8 من الاي فول سكيل. يعني انا من الاخر عارف التيار اللي ماشي هنا ده هيبقى 0.8 ملي امبير، والاكس دي هتبقى ايه؟ هتبقى مجهوله. فهرسم السيركت اللي هي السيركت العامه يعني دي اهي الدايره دي. عارف الاي اللي هنا بكام؟ الاي اكس الحالي هيبقى ب 0.8 ملي امبير، ومش عارف الاكس. طب الار 2 والار 1 عارفينهم طبعا اللي هم جايبينهم المطلوب الاولاني. خلاص يبقى انا دلوقتي الاي اكس هكتب معادلته واعوض في المعادله بكل الجيفنز ما عدا الاكس اللي انا مش عارفها. فمن هنا هعرف اجيب الاكس المطلوبه. يبقى ده كده السيركت بتاعه البوينت 8. طيب الليست فاليو اوف اف ده المطلوب الاخير هنا. الليست فاليو اوف اف اند الكورسبوندينج اكس. اقل قيمه ممكنه للاف، اقل قيمه ممكنه للاف والكورسبوندينج فاليو للاكس. طيب تعال نشوف. اكيد اقل قيمه للاف دي هحط الاكس يا بصفر يا انفينيتي. نجرب بقى. لو حطيناها بصفر اكيد مش دي الحاله بتاعه الليست اف. ليه؟ لان الصفر دي لو حطيت الاكس بصفر يبقى ده الاي فول سكيل هيمشي، فاكيد مش دي الحاله. يبقى الحاله الثانيه اللي هو الاكستريم الثاني ان انا احط الاكس بكام؟ بانفينيتي.
لو حطيت الاكس بانفينيتي دي اقل قيمه ممكنه للاف، لان ساعتها هيبقى التيار اقل ما يمكن. طب ليه التيار هيبقى اقل ما يمكن؟ لانه بالمنطق كده لما احط الاكس دي بانفينيتي المقاومه دي هتبقى موجوده فول كاباسيتي، يعني هي اللي هتقابل التيار كامله، وبالتالي التيار هيبقى اقل ما يمكن. فمن الاخر الليست فاليو اوف اف هتبقى برضو عند الاكس يا بزيرو يا انفينيتي. فالمنطق ان الاكس كانت لما كانت الاكس بزيرو كان ده الفول سكيل، يبقى اكيد لما احط الاكس بانفينيتي يبقى ده هيبقى ايه؟ الليست فاليو اوف اف. فيبقى ده اللي انا هعمله فعلا، ان انا هحط الاكس بانفينيتي واجيب معادله التيار. معادله التيار لو الاكس بانفينيتي، نرجع للدايره كده نبص، لو الاكس بانفينيتي يبقى التيار اللي ماشي في الدايره هو مين؟ هو الاي على ار ام زائد ار 2 زائد ار 1. فدي كده المعادله، وساعتها هبقى انا عارف كل الجيفنز دي، هتبقى الاي عارفها والار 1 والار ام والار 2 عارف كل ده. فاعرف من هنا اجيب مين؟ اجيب الاي اكس مينيموم اللي هي طلعت 0.2 ملي امبير. يبقى الاف مينيموم هي الاي اكس مينيموم على الاي فول سكيل، يعني الاف مينيموم اقل قيمه للفراكشنال ديفليكشن هتطلع 0.2. بالنسبه لاخر بقى مساله عندنا المساله دي هو هنا قايل ان انا عندي سيريس تايب اوميتر، ومديني قيمه البطاريه اللي هي ب 3 فولت، والاي فول سكيل والار ام والاكس ميد ب 3000. اول مطلوب عايزين نحسب الار 1 والار 2، تاني مطلوب عايزين نحسب الرينج بتاع الار 2 لو الاي اتغيرت من 2.7 ل 3.1، مع العلم ان الار 1 هي نفس القيمه اللي فوق اللي هي في بارت اي. تعالوا نشوف الموضوع ده هنعمله ازاي. بما ان ده سيريس تايب اوميتر، يبقى لما يقول لك اكس ميد من حقك تقول انه الاكس ميد ايكوال ار انبوت. من حقي اقول كده. ليه؟ لان ده سيريس اوميتر كونفنشنال يعني. يبقى هقول اكس ميد ايكوال ار انبوت ايكوال 3000. طب ايه هي الار انبوت بقى اصلا؟ الار انبوت في الحاله دي ادي الاكس اهي، هفكها واجيب الار انبوت على اطرافها اللي هي تبقى ار 1 زائد ار 2 باراليل مع الار ام. دي كده الار انبوت. يبقى انا عندي المعادله الاولى انه الار انبوت ب 3000 ايكوال الكلام ده. دي معادله في مجهولين. طيب المعادله الثانيه ايه هي؟ اكيد هي معادله الاي فول سكيل اللي هي الاي فول سكيل ايكوال نص ملي امبير. هكتب معادله الفول سكيل ويبقى دي المعادله الثانيه. طب سؤال بقى، دايره الفول سكيل احط الاكس بكام؟ لو حطينا الاكس بانفينيتي مفيش تيار هيمشي، يبقى مش دي الكيس، يبقى لازم احط الاكس بزيرو. فعلا هنحط الاكس دي بزيرو واجيب التيار اللي ماشي في الجهاز ساعتها هيبقى بكام. هيبقى التيار الكلي الاول اي على ار 1 زائد ار 2 باراليل مع ار ام، وبعد كده هوزع التيار، يعني هضرب في ار 2 على ار 2 زائد ار ام. فهيبقى الاي فول سكيل هو اي على ار 1 زائد الار 2 باراليل مع الار ام. بعد كده هوزع التيار عشان اجيب التيار اللي في الجهاز نفسه. فدي كده المعادله الثانيه. يبقى انا كده المعادله الاولى اهي، ودي المعادله الثانيه. خلاص معادلتين في مجهولين، اقدر اجيب الار 2 بكام والار 1 بكام بحل المعادلتين دول مع بعض. ده كده بالنسبه للمطلوب الاولاني ان انا جبت الار 2 والار 1. المطلوب الثاني هحط الاي مره ب 2.7 ومره ب 3.1 واجيب الرينج بتاع الار 2 مع تثبيت الار 1. يعني الار 1 هتفضل هي بنفس القيمه، والار 2 هي اللي هتتغير يعني. فكل اللي انا هعمله ايه؟ هروح لمعادله الاي فول سكيل اللي انا كاتبها اهي. دي معادله الاي فول سكيل. الاي فول سكيل رقم ثابت ما بيتغيرش في المساله، والارات ثابته كلها ما عدا الار 2 لان هو اللي عايز الرينج بتاع الار 2. فخلاص الار 2 هي المجهول الوحيد، والاي مره احطه ب 2.7 واحسب الار 2 المقابله، ومره احطه ب 3.1 واحسب الار 2 المقابله. يبقى من هنا هحط الاي 2.7 واجيب الار 2، واحط الاي ب 3.1 واجيب الار 2. وبالتالي طلع الرينج بتاع الار 2 من 46 لغايه 62.5 اوم. ده كده بالنسبه للمساله الاخيره في الاوميتر. يبقى احنا النهارده شفنا في السيكشن بتاع الاوميتر، شرحنا الاول الافكار بتاعه الكونفنشنال اوميترز، بعد كده حلينا 4 مسائل بتوع شيت
الاوميتر. شكرا.